بسم الله الرحمن الرحيم. يا مجيب يا سلام يا رحيم يا رحمن، يا حسيب يا بديع يا رحيم يا رحمن، يا حليم يا كريم يا رحيم يا رحمن، يا علي يا عظيم يا رحيم يا رحمن، يا جليل يا جميل يا رحيم يا رحمن، يا قائم يا دائم يا رحيم يا رحمن، يا ظاهر يا باطن يا رحيم يا رحمن، يا قاضي يا عادل يا رحيم يا رحمن، يا طاهر يا مطهر يا رحيم يا رحمن، يا قادر يا مقتدر يا رحيم يا رحمن، يا كبير يا متكبر يا رحيم يا رحمن، يا علي يا شامخ يا رحيم يا رحمن، يا نفاح يا مرتاح يا رحيم يا رحمن، يا عزيز يا مؤمن يا رحيم يا رحمن، يا باعث يا وارث يا رحيم يا رحمن، يا تواب يا أواب يا رحيم يا رحمن، يا لطيف يا خبير يا رحيم يا رحمن، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. لا إله إلا الله الجليل الجبار، لا إله إلا الله العزيز الغفار، لا إله إلا الله الواحد القهار، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا ونحن له مسلمون. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا ونحن له مخلصون. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا ونحن له عابدون. لا إله إلا الله محمد رسول الله. علي ولي الله، صلى الله على خير خلقه ومظهر لطفه محمد وآله أجمعين الطيبين الطاهرين برحمتك يا أرحم الراحمين. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم، فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. اللهم أنت انقطع الرجاء إلا منك،
خابت الآمال إلا فيك يا ثقة من لا ثقة له لا ثقة لي غيرك اجعل لي من أمري فرجا ومخرجا وارزقني من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته يا مجيب يا سلام يا رحيم يا رحمن يا حسيب يا بديع يا رحيم يا رحمن يا حليم يا كريم يا رحيم يا رحمن يا علي يا عظيم يا رحيم يا رحمن يا جليل يا جميل يا رحيم يا رحمن يا قائم يا دائم يا رحيم يا رحمن يا ظاهر يا باطن يا رحيم يا رحمن يا قاضي يا عادل يا رحيم يا رحمن يا طاهر يا مطهر يا رحيم يا رحمن يا قادر يا مقتدر يا رحيم يا رحمن يا كبير يا متكبر يا رحيم يا رحمن يا علي يا شامخ يا رحيم يا رحمن يا نفاح يا مرتاح يا رحيم يا رحمن يا عزيز يا مؤمن يا رحيم يا رحمن يا باعث يا وارث يا رحيم يا رحمن يا تواب يا أواب يا رحيم يا رحمن يا لطيف يا خبير يا رحيم يا رحمن يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين لا إله إلا الله الجليل الجبار لا إله إلا الله العزيز الغفار لا إله إلا الله الواحد القهار لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا ونحن له مسلمون لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا ونحن له مخلصون لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا ونحن له عابدون لا إله إلا الله محمد رسول الله علي ولي الله
صلى الله على خير خلقه ومظهر لطفه محمد وآله أجمعين الطيبين الطاهرين برحمتك يا أرحم الراحمين. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. اللهم أنت انقطع الرجاء إلا منك وخابت الآمال إلا فيك يا ثقة من لا ثقة له لا ثقة لي غيرك. اجعل لي من أمري فرجا ومخرجا وارزقني من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته